ما ادري ليش احس ريال مدريد متندمين، باعوا اندريك. يا سلام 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 يا سلام. في لحظات الانتظار دائما راهن على البرازيلي اندريك، سيطل عليك باهدافه، سيطل عليك برغباته البرازيلي ياسين. هذا ايش يسوي؟ ايش يعمل؟ والله العظيم ده يلعب لعب خرافي، ما اعرف شنو لين ما اخذ فرصته بالريال. مدري هو كان لاعب مظلوم، والله مظلوم اعلاميا يعني، و تشافي حرامه وش اسمه انشيلوتي حرامه. عمي بالله لاعب خرافي يعني، هداف شقاق. تشوفونه اهدافه عمي، صار اربع لعبات خمس اهداف مسجل يمكن.